لا ما في. بلاك، تعرف اليوتيوبر تيمور؟ اي، ايش بيه؟ شنو رايك بالمحتوى مالته؟ خارة حشاك. طراط. اي والله، اذا دخل تيمور هسه علينا باللوبي أفتر شو علي. تسوي؟ انا هم تحكي ويا هذا الحكي لو والله اتف وجهه. السلام عليكم شباب، اخباركم؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم الجزء الثاني من سلسلة ردة فعل الناس على اليوتيوبر تيمور. اليوم ما اعرف شنو صار، يعني ما اعرف، واحد يقول شيء، واحد يقول شيء ثاني، واحد يقول ما اعرف شنو، واحد يقول احبه وبعدين يختلف عليه، واحد ما اعرف شنو. المهم يا شباب، اي شيء يحكي جوبه وياي يعني بالفيديو، يعني بس مجرد جوب التحاكي. اي ولد، مع احتراماتي لكم، هذا الكلام لا تاخذوه بعين الاعتبار. هذا الكلام مجرد على مود يضبط المقلب ويصدقونه اللي يدخلون ويانا باللوبي. يعني اي شيء حكاه عني او عن المتابعين نفسهم كله مجرد يعني حكي بدون ملاحظة. شباب، طبعا اني ما اقدر اسد المايك اذا اصور. اذا اسد المايك راح يختفي الفيديو من يختفي الفيديو من الصوت، يختفي الصوت من الفيديو. فاني شنو اسوي؟ انصي الصوت، يعني هسه جوبه ما يسمعني، من افتح الصوت يعني هيك هسه يسمعوني. اكثركم اشوف بالسلسله اللي فاتت يقولون انت شلون فاتح المايك وتحكي وما يسمعونك. طبعا انا نص الصوت وخلاص وبس. يا شباب، خليكم مع المقطع، مشاهده ممتعه. ادري بكم حطيت لايك. طلع اكو يوتيوبر عراق اسمه تيمور، تعرفه؟ ايوه، اعرفه. طلعي هسه انا داخلين انا وصاحبي، هذا شعيوط حاط علم امريكا. زين. طبعا الولد اني ما عندي تواصل وياه ابد، لان انا على مود جماعتي مغير الاسم هيك. فدخل، هو مو صاحب هذا الولد، من العالم، دخل وحكى وياي، قال لي انت شلون تحكي على تيمور وانت خال اسمه؟ وهو يقول لي انه محتواه ما يعني محتوى راقي، وانا اقول له محتوى تافه. فانت تعال احكم بيناتنا، محتوى تيمور تافه لو زين؟ تيمور الصراحة أنا أحب محتوى. هي شنو شو تحب بيه؟ لا، الصراحة ينزل أشياء حلوة، أشياء ما تخلي المتابع يمل. والله صح. شفت التحدي ماله، آخر تحدي، وحلو الصراحة. اي تحدي؟ هذا تحدي أول سلاح. متابع اصلي هذا والله. والله ما ادري ايش ناس. اقول لك، بس يعني تفاهه، محتواه تافه، ما بي اي لا. معنى. لا. لا هو ال game لا. play، لا هو التحشيش، لا هو حاط لك شوف، دور جاب لك memes خلاهن شوف. ببجي. صراحة، شوف، هذا رأيك الشخصي وأنا ما لي دخل فيه. والله. طيب. صح. إيه؟ أنا عن نفسي أحب محتواه وأتابعه باستمرار، يعني كذا بين فترة وفترة أشوفه وش منزل جديد وأتابعه. حبيبي. يعني أما أنت تحبه؟ رأيك يعني تحب محتواه؟ إيه، أيوه، يعجبني المحتوى. أنت بس رأيك ضلع براحتك. ماكو شو تحب أنا بمحتواه؟ وشعيوط. يعني بالضبط شو تحب؟ شوف، أنا وشعيوط إحنا ما لنا خص في تفكيرك أنت براحتك. صحيح، انا بس جاي يعني اعطيك يعني شلون اقول لك وجهة نظر مالتي. يا اخي، شنو اللي عجبك بمحتوى التافه مالته؟ يا اخي، محتواه تافه، لا هو ال gameplay، لا هو التحشيش، لا يعني ماكو طيب، بالموضوع ربط. طيب، عاد شنو أسألك ال memes؟ سؤال دخل بس ال memes اسمح لي ببجي. أسألك سؤال، اسمح لي أسألك okay. سؤال. تفضل تفضل. سؤال. الحين أنت لما تلعب اللعبة، أنت تبغى تستمتع ولا تفكيرك في شيء ثاني؟ اي، اكيد استمتع، لان هي game. طيب، تيمور يراويك المتعة في اللعبة، هو منها تحشيش. متعة بشنو؟ لا هو اللي يلعب، لا هو اللي لا، يضحك الناس. شوف يعني جاب الصراحة لك شوف. شغله ما لها ربط باللعبه، يعني شنو memes جابين ببجي؟ شلون يعني شوف. تعقلها؟ إذا هو صراحة، الصراحة أنا أخبرك، أنا أتابعه من زمان، شوف. ايه. إذا هو قرر إنه يقلد، وربي إنه يقلد، ترى رجال محترف بزيادة. حبيبي والله. حلو. صح. بس هو باغي يعطيك محتوى ممتع، يعني الناس كلها صارت تقلد. يعني هسه انت جاي فهو تشوف ال memes هو بيعطيك ممتعه؟ ايوه، واجد، يعني الناس شو؟ كلها صارت تقلد، الناس كلها صارت قلاده، فهو يبغى ينوع بالمحتوى. محتوى الصراحه واجد يعجبني ومميز، ما حد يسوي مثله، والحين معظم اليوتيوبر يقلدونه. شنو المميز ضلع؟ شنو المميز بالموضوع؟ أنا والله عن يا نفسي ضلعي أحب ما ادري ايش إنسان اقول لك. وأعزه. شعيوط يعني، وشعيوط انت ما تحكي، يعني انت اكيد كيفت هسه. اكيد، لان تيمور يعني الله يلعن بليسك، الله يلعن بليسك. شو اخبارك حبيبي؟ يلعن بليس. طبعا. يا الله، ورب اليوم شايف مقطعك. حبيب قلبي، والله صح، كل واحد بالله وجهة نظر. تيمور. فاكو واحد ما يعجبه المحتوى، اكو واحد يعجبه المحتوى، وانا ما اقيم محتواي واقول محتواي زين لو ما محتواي مو زين، اما الناس اللي بالله انت قد تقيم. تيمور. حبيب قلبي. انت قد تيمور. اي. وش اخبارك؟ وش معدل؟ كيف صحتك؟ والله بخير، انت شو اخبارك؟ والله الحمد لله طيب. فدوى لا والله قلبك. انا عن نفسي اقول لك استمر، والله الصراحة محتواك واجد يعجبني. حبيب قلبي. استمر. حبيب قلبي. عمان، عمان، كثير انت من من عمان. عمان. ايوه، سلطنة عمان، كثير من حبيب عمان قلبي، يتابعوك. والله على راسي، تحياتي لكم. مشكورين. هلا حياتي، هلا. Yes. واخيرا ضبط فيديو، صار نص ساعة ماكو بس. ماكو. والله ظل داخلين انا صاحبي هذا حاط على مريكش عيوض. ظهري انكسر. والولد يحكي على ال YouTuber تيمور. تيمور دون لو علم خوش، لا حد يحكي عليه، والله شيك حلقة يحكي عليه. شلون؟ اللي يحكي على تيمور اشيك حلقة. شنو تشك حلقة؟ ايش بيك انت؟ ما قلت ايش بيك؟ على شنو تشك؟ على شنو؟ على محتوى تافه مثلا؟ لا مو على تافه، شنو متابعة؟ محتوى يضحكني، يضحك مليون شخص، يعني انت ما تدري. ضحك مليون شخص، هم المليون ذولا كلهم تافهين مثله. يقول ترى يعني كشق لا مو ولا أكثر. تافه. يعني أنت ما تعتبر والله. روحك تافه من تتابع واحد تافه؟ لا ما اعتبر، ولا هو تافه ولا انا تافه. هو مو تافه؟ شلون مو تافه؟ مو تافه والله، مو تافه، انتوا تافه. انت شلون؟ تضغطون مني كي يسوي محتوى احنا ما نضغط وواحد منه؟ شلون ننضغط منه؟ على شنو؟ على التفاهه مالته؟ جاب لك اثنين ماكو ربط بينهن، memes وببجي، عاطن سوى شنو؟ كلها لا، اعطاء ومتابعين المهم. كلها صغار. المهم يضحك ناس لو لا. يا ولي بس التافهين يضحكون. عاد احنا تافهين، انت شو لك شغل؟ بوم. ها. والله. والله ما ادري شو اقول لك، انا ردتك عون طلعت لي فرعون. يلا حياتي، تشرفنا بمعرفتك وفدوى لقلبك، شكرا. حبيبي والله نورت. نورك حبيبي. حبيبي والله اقول لك ضلعي. هذا راح يعني يطيح نحكي انا حظه. وشيوط، هذا صاحبي حاط على امريكا. اي ضلع. جاي نحكي على مود اكو YouTuber عراق طالع حسته واسمه تيمور، تعرفه؟ ايه عارفه. الولد انا ما متابعه، بس عن قريب شفت لك مقطع يا اخي وتافه كلش، يعني كلش وصل لمرحله ما التفاهم وطبيعيه. لا حشا. ها. والله. يا معود كان اريد مدرتك وياي على شعيوط، طلعت انت وشعيوط علي؟ لا، اريد يخلي المشاهد مستمتع بالفيديو. ما ادري اقصها المونتاج واخليها. لا والله. السلام عليكم. حبيبي نورت. حبيبي شلونك؟ حبيبي والله اقول لك عاد ضلع العب جاي معاكم. قول. هسه عوف نلعب معاكم، انا هسه ضايج من ورا شغله، هذا إيه. ولد طبلي من العالم هذا شعيوط حاط على امريكا. اي. شافني حاط اسم KO ودوخني تيمور وما قلت له انا على مود جماعتي خالي الاسم بس، لا اكثر ولا اقل، اصلا راح اغير اني. يا معود، لا، ما أتشرف. دوفه وبوخه ايش مالك انت؟ ومن هذا حسبه لاعب انت؟ تافه يا اخي، مين؟ تافه سعود تافه. لاعب. انت شايف إيه. الزيج مالتي؟ الزيج ماكو مالتي؟ ربط، ماكو ربط، جاب لك memes ببجي شلون ما تدري، ماكو شي عقل. يلا ما ندري. يا ولد خلينا ننزل. لا لا ضلع ما في. بلاك تعرف ال YouTuber تيمور؟ اي ايش بيه؟ شنو رايك بالمحتوى مالته؟ خار حشاك. طراط. لا يا اي الله. والله صدق، والله هسه ارتاح قلبي، ابلع شعيوط على مود بعد ما تحكي، هتشوف العالم كله تكره تيمور. جاب لي YouTuber رب المعيدي. YouTuber رب المعيدي. جاب لي YouTuber حاط له شغلتين ما بينهن ربط وحاطهن بمقطع وينزله، ايه مكيف مشاهدات، كلهم تافهين اللي يباعون. ما فيه. اي والله العظيم ما تردش شعيوط. فما تقدر. قاعد يحكي عليه شباب، يعني ليش تحجون عليه؟ لا يا الكعبة تيمور. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا تيمور. لا دوختك، شو اخباركم حبايب؟ بخير. حبيبي، شلونكم؟ تحجون علي، تو تحجون علي. يا معود، يا يحكي عليك كذي. كذي. آسفين يابا، آسفين. قدام الولد. اسفين اسفين. زين okay، يعني هذا حكيك آسفين، صدق لو آسفين تشاقة تيمور. كنت؟ وشنو هذا؟ لا، انا الشاق، انا الشاق. لا والله يعني ليش الشاق هيك وانا يعني تحجون قال علي؟ انا ابن ولايتك شماله. والله قال انا وكيف. ابن ولايتك. نجامله نجامله. يعني أنت نجامله، طالع خل على نشوف. قد عقله. وبعدين شنو يا بعدين طلع لكم تيمور من جوا القاع. يا ولد، ما له علاقة بالموضوع. تشرفت بمعرفتكم شباب، فدوى قلبكم. حبيبي حبيبي، حب قلبي. حبيبي، تيمور، اعذرنا على حبيبي. الحديث. لا الشاق وجامل. حياتي، ماكو مشكلة، كل من وجهة نظر. يلا. حبيب قلبي، حياتي. يلا حبيبي. باي. تعال تصور مقطع. اي قاعد اسوي. يا ولد، لايكات ومشاركات. هلا حبيبي. يلا bye bye. هلا حياتي. حبيبي. بلاك، hello. حبيبي. How are you? You speak English? How are you? Yeah, exactly. I speak English. Please take your rest because I'm recording now. All right, okay. Thanks. Okay, bye. هلا حبيبي. زين والله هذا. اكس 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 في جي اكس اكس، شلونك ضلعي؟ هلا والله هلا والله، نور ضلعي. يبكي الولد شقاق حبيبي. ذيالي. والله حق الله الله الله. ويقول ودوني الخواضي. اقول لك ضلعي، والله عشيت ما عشيت. يروح يقول حبيبي. طب لي واحد هذا من العالم، هذا الحاط علم امريكا. ايش في؟ طب لي خبصني خبص بال YouTuber تيمور، لان شافني اسمي KO. تعرف ال YouTuber تيمور؟ يعرف ايش ما أعرف. قلت له اني شلت هذا الاسم على مود جماعتي، لان جماعتي اسمهم هيك، وانا صراحة اغير اسمي لان ما اتشرف اشيل اسم YouTuber تافه. يود هسه زين. جاني من الكاميرا. أي. لحظة. تعال انت احكم بيناتنا، تيمور تافه لو مو تافه؟ انت بربك احكم. والله ما شايف له ولا فيديو واحد. صدق تحكي؟ والله العظيم. لا اله الا الله، اطلع برا وانت اطلع برا همي. راح ادز بعد، خليك ساد المايك. انا بالمطبخ قاعد اشرب ماي، عفت الكاميرا مفتوحة وقاعد اصور لحد الان. السلام عليكم. عليكم السلام. لابون تقييم. انت تابعت رو؟ اي أدري الأول في الشعبية. يا الله. اموت اموت والله. يما يما. بالشعبية. الاول جايدس finish squad، نورت حبيبي. السلام عليكم، نور نور. شايب نور ضلع، عليكم السلام، هلا شباب. عليكم شباب. اي شايب، هلا حبيبي. تنزل حبيبي. زين، اي والله. والله ضلعي جاي احكي بالموضوع مع ال YouTuber اسمه تيمور، انا وهذا الولد طبل من العالمي اللي حاط علم امريكا. ايه. بربكم بربكم تصيروا يعني كان اقول لكم محايدين. شباب، شنو وضع تيمور باليوتيوب؟ يا اخي والله كرهني ام اليوتيوب. والله تيمور full ونسة. يا هو تيمور full ونسي، خرب يوم. لا والله. ايوه علي. هو ليش هاكر. فيه؟ هو hacker hacker. لا وين هاكر حبيبي؟ هاكر، اي انا اقول هاكر، انا اقول هاكر. لا مو هاكر حبيبي. لا. يا hacker hacker، شنو مو بكيفك الشايب، انا أقول شوف هاكر. حبيبي شوف. شوف شوف، حتى لو هاكر ابقى تابعاني. والله كفو، يتابع. وين هكر؟ أكيد. اكثر بشر يموت منا انا. يعني يا يا اخي احسن يعني فولورات وتابع. مو بس. يا لا، ولد مو سمور، تفاهة. إيه، اترو اكيد اترو، لان يشحن شدات. شنو أترو؟ على الشدات؟ أترو يفرح متابعينه قبل لا يفرح الجسم. احنا على الشدات. والله اترو كفو. جلاد، والله اقوى واحد. طبعا انا ما طبعا أقول. اترو الغالي. وحنسوي- بينا نروح تيمور ملك ال memes. اي جينا لل memes يا اخي، فد انسان يعني هسه عشان ما اقول بوجهكم طايح حظ. يا هو تيمور. اي طايح حظ تيمور وغبي. عم لا تغلط، عم لا تغلط عليه، لا تغلط، لا تتجاوز حبيبي، لا تتجاوز عليه. ليش؟ ليش؟ لا تتجاوز. انت شنو هسه تعود تتلوق له لو شنو؟ لو انت تحب لا شنو تلوق له؟ انا احبه، احنا متابعين، شنو تحب تلوق شنو له؟ تحب شنو احب تحب؟ محتواه، احبه هو، كل شيء شنو احب فيه. المحتوى؟ شنو المحتوى بالموضوع؟ جايب لك ميمز تافهة وخالها بالببجي. والله ايش يعني انت أجل؟ متونس؟ انت متونس؟ اروح ابوي لك واحد جلد وهاي، خلينا نتونس شوية شوية نغير جو. هو ما تفتهم شنو محتوى، لا هو جلد لا هو تحشيش لا هو هو جلاد، هو تحشيش، هو كل شيء تريده. اي لا كلك جلاد، هم زين هكر. عم حتى لو كان نبقى نتابعه. يا معود YouTuber تريد تتابع YouTuber، هاي اليوتيوبرية ترى يوتيوب مو جايب لي تيمور عندك، يعني مجتمعنا تافه؟ مو تافه، يعني هيك يحب اطراف، ما يحب هذه هيك. هذا هاي تفاهة اسمها، هاي تفاهة، يعني انت هيك جاي تقول انه مجتمعنا تافه. تفاحة لو برتقالة حبيبي، هو تيمور عليك ال memes. زين هسه خلينا نقول مثلا تيمور طب ويانا باللوبي. ايه شنو بالله شي، يلا هسه مثلا طب ويانا بتيمور، شو تسوي بالله؟ شو تقول له؟ شو اسوي؟ وشنو يعترف بيك ويقول لك تعال وما ادري شنو؟ حتى ما يعترف بي ابقى تعال انا. والله وكفو. بالعكس والله حبيبي. هلا تيمور. هلا حبيبي، شلونك؟ الله يسلمك، شو اخبارك؟ الو السلام عليكم. عليكم السلام. هلا حبيبي. ندخل شنو؟ اقول لك لا ضلعي، انا انت هم زين دخلت، يعني دخل لي هذا الولد من العام. ايه يعني اريدك تحكم بيناتنا، يعني متابع ال YouTuber هسه وطالع اسمه تيمور، طبعا شفت لي مقطع منه، يعني التفاهة عنده مو طبيعية، تعرفته لو لا؟ عارفه كل عفاط. اي كل عفاط. خو سامر وحود ال YouTuber يحصل مشاهدات، اي سامر وحود شي نازل mod متابعين ذني كلاوات. واحد سوى له mod، واحد خلاه باسمه. الدريبه هو noob، شو يسوي؟ راح تخلي هناك مو درجه. هكر. اي بالكلاسيك من يدخل يفعل هكر حتى تجيب كلات وهاي. ايه نروح هناك ما اقدر اجيب، إيه. ما اقدر بالكلاسيك يجي له mod هاي المتابعين كله بوتات تنزل بالزوم. ايه كله بوتات تنزل بالزوم. حتى مقطعه ما اعرف اسولف، memes وما اعرف شنو، ما اعرف اسولف. ايه ما تافه كلش. صعد بالحظ حبيبي، صعد بالحظ. ايه حظوظ يا رجي صعد والله العظيم. حاط له memes بنص ببجي، ايش دخل ال memes؟ يلا تعال قل ايش دخل ال memes؟ ليش نسمي نفس اسمه؟ ضلعي انا على مود جماعته اصلا راح اغير اسمي، لان هو قالوا لي انت تحكي علي غيره يتعبك. يا اخي انا ما اشرف، اشيل اسم هيك واحد. اي والله يتعبك يا اخي، مبين خبيث شلون يحكي على سامور اقف حتى انا لابس نفس بدي تعال ادخل بيها. ايه حاط له راس قريد وراس مطي، وين داخل حديقة حيوان؟ هو مطي صدق، هو مطي. ما تحكي شعيوط، ما تحكي هلو سكتت. والله انا اشكرك حبيبي وشكرا يعني على لك هذا تيمور. لا سربان ولا ما ادري انا. صاحبك ايش خليت بيه؟ لك صدق هذا تيمور؟ اي والله تيمور. تضحكون علي انتم؟ خليتنا نحكي ولا؟ شوف يعني انت انا حبيبي اعتذر منك. شوف ما حد ما انت حكيت مخير عليك ولست مسير، يعني انت باختيار العالم شنو اللي ينطونك يعني تحكي. ها؟ ها؟ شايسه ما حد عقله عقله، شو اقول له يقول لي. اذا هيك تمام. هلا والله نورت شباب. نورت، بس عاد تعطيني شدات. اي عاد اعطيك شدات. يلا اعطيني. بس قبل انت يا هو الاردني؟ اردني. بس قبل لا اعطيك شدات اريدك تحكم بيني وبين هذا الولد طب من العالمي اسمه شعيوط، هذا اللي حاط علم امريكا. متابع ال YouTuber عراقي اسمه تيمور، تعرفه؟ ماله؟ يا اخي يحبه ويقول YouTuber محترم ويضحك وهاي. لا والله منيح. يعني بس هذا لا. مين يشحن؟ يا ما تحبه؟ مين هو؟ هذا الامريكي حاط العمل الامريكي؟ لا تيمور تحب تيمور ولا لا؟ بحبه. بضحك يعني. اتابعه يعني احيانا. حبيبي ما يضحك، تافه، هو تافه ومبين حقير. هو بيقول عنه يا زلمة. طب ليش بيحضروا؟ ليش بيحضروا؟ ليش بيحضروا؟ لان تافهين مثله، مع احتراماتي ليش؟ لك. عادي يا زلمة. شنو عادي يا زلمه؟ طب يا زلمه انا تدفعوا على فيني وجهه. بتكلم اردني. يا زلمة تفوق على وجهه، واحد ساقط. اي والله واحد ساقط والله العظيم. زين اريد يا اقول لك زلمة. شغله، اريد اقول لك آه. شيء. اذا دخل تيمور هسه علينا هذا باللوبي افتر شو علي. تسوي؟ يعني هم تحكي وياه هذا الحكي لو والله اتف في وجهه. ليش؟ زين. ما بحبه. تيمور ما تحبه؟ لانه هو لعيب. قبل شوي تقول احبه. مو هو انا بحب بس اتره. تو قبل شوي تقول انا احب تيمور. طز على تيمور. زين انا تيمور هسه. يا زلمة تجيب لي اياه يا زلمة، ما بعرف يلعب. هو هذا وياك تيمور هذا، بس حساب ثاني جاي نسوي سلسله. يسوي مو لعيب. هذا أنت العب تيمور وياك باللعبة. باللوبه حبيبي، هذا شايف تيمور الحاط علم امريكا. مبين لا جاي تعرض علي. ها؟ والله تيمور. طيب ايش تسوي له؟ طب وش يعني انت احسن منه. لا ما أنا أحسن بحبه منه؟ يا زلمة، انت يا العراقي انت احسن منه. اي مو هو تونسي. مين انت؟ انت ها. هذا ايش اطلع بيه؟ برا. هذا شارب ما شيء؟ أدري. اللي يمه، سمعت اللي يمه من انتو شداد ذول اخوان داخلين. لا والله قلت اشحن له خطيه. ربك؟ والله قلت اخذ ال ID مالته واشحنه. وبس يا شباب لنهاية الفيديو، اتمنى عجبكم. طبعا كالعاده يعني كل من وجهة نظره. طبعا جوبا نزل بيكم اكس مربع اعرف يعني، بس التافهين ايوه يتابعونه. طبعا اريد انوه يعني, اسمع. ايه يا ولد، يعني لا تاخذون بالحكي مالتي مع احتراماتي لكم، بس على مود يضبط المقلب لا لا حبايبي اكثر والله. يعني قاعد يحكي انه يقول تابعونا تافهين، لا والله حشاكم وحشاي اني، لا انا تافه. وبس يا شباب انتظرونا بالفيديوهات الجايه، وطفي الكاميرا. وفي المولد. شاور.